المغاربة ذكيين. المغاربة ذكيين. المغاربه، صفقوا على المغاربه، ذكيين، خصوصا فاش جا جون سينا، ذكاء تبارك الله. ال chantier اللي غيصور فيه جون سينا بداو فيه الاشغال قبل ما يبدا. باش كلشي تحسب على جون سينا، كلشي. شي هذا الفيلم ديال جون سينا راه قال لك عامين هو خدام عليه، خاصو عامين. عام غا باش يدخل في الشخصيه. وعام باش يخرج من الشخصيه. حنا الممثل المغربي الا جلس عام واحد ما خدمش، كيدخل في كاع الممثلين، مخرجين، المنتجين. كيدخل في كل شيء، كل شيء. واحد القضية دابا اللي لاحظناها هو ان جون سينا كيصور واحد اللقطة ديال l'ambulance وغادي. وحنا معروف عندنا في المغرب، كنشوفوا l'ambulance كنخويو لها الطريق، ولكن كنتبعوها باش تبقى هي غادية دايرة لينا الطريق. عرفتوا هذيك؟ آه. عرفتوها؟ كتسمع خوي بن تبع. جون سينا غادي كيحرك في الضوء الاحمر. تبعوه ثمانية طوموبيلات. المخرج طالب جوج، باغا جوج طوموبيلات يتقلبوا. صدقوا تقلبوا 10. جوج cascadeurs. وثمانية العائلات. قلب وشقلب. في راسكم واحد القضية غنقولوها لكم وغنجيوكم نيشان. صراحه. والله الا اكتشفنا انكم نتوما اللي جيتوا اليوم والله حتى كتحبونا. كتموتوا علينا. vraiment، شوف كنقولها بصح. والله عرفتي شنو هو باش المنتخب يكون لاعب وانتم تجوا تفرجوا في جوج كوفرات. راه حنا خاصنا نصفقوا عليكم. والله الا خاصنا نصفقوا عليكم، والله الا. كيف ما نتوما خليتوا المنتخب وجيتوا تفرجتوا فينا، حتى حنا غادي نخليوكم باش نتفرجوا في المنتخب. صراحة المنتخب راه دار واحد الدور كبير. صراحة تبارك. راه دار واحد التسويق للمغرب العالميه. مؤخرا جون سينا مع المنتخب، سينا معاه صافي. شنو؟ كيفاش سينا؟ جون سينا مع المغرب. شنو سينا؟ ما حضرت، كيفاش سينا؟ حتى ذاك الممثل الامريكاني جون. راه جون سينا. ايوا راه جون سينا مع المنتخب. لا، راه جون سينا، جون سينا. مع المنتخب. راه هو ديال الميريكان، جو سميتو. مع من سينا؟ و مع المنتخب. واش غتسطيني ولا شنو؟ تثبت معايا، تثبت. انت ماك داخل اصاحبي، لا صوت لا. شنو نقول؟ راه سميتو جون سينا. كنيتو سينا. اه. سينا ديال المغرب. لا، هذا ديال الميريكان. ديال الميريكان. لا، ديال الميريكان هذا.